السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أشرف شلبي من A to Z، والحلقة 32 من الفيجوال بيزك ابلكيشن. في هذه الحلقة إن شاء الله سوف نضبط زر الإيديت، المشكلة التي كانت موجودة معنا في السابق سوف نقوم إن شاء الله بإصلاحها، وسوف نبرمج زر ديليت المسح بحيث يقوم بمسح سجل معين، بيانات سجل معين، وكذلك برمجة زر الكنسل بحيث ان هو يفرغ جميع الادوات ويعيد الشاشة كأنها في البداية تمام. الا انني سوف استخدم ملفين. الملف الاول سيكون EX3301 وهذا هو الملف الذي كنا نعمل عليه، ثم في النهاية سوف استخدم ملف اخر هو نفس الملف ولكن سيكون EX3302. الاختلاف الوحيد ان اداة الريفرنس نمبر كانت في الملف الاول تكست بوكس، في الملف الثاني سوف تكون كومبو بوكس، وسنبرمج الكومبو بوكس ونرى الفارق في الاستخدام وكيف انه الاسهل والافضل ان تستخدم الكومبو بوكس عن التكست بوكس. فهيا بنا. توقفنا المرة الماضية على برمجة زر الإيديت. كان هناك مشكلة إن احنا عندما نضغط على زر الإيديت بعد اختيار رقم في ريفرنس نمبر يقوم بالتعليم على القيم الموجودة في البرانش، لكن إذا قمنا بكتابة رقم آخر فنجد أنه يضيف ما تم تعليمه سابقا على الجديد. لحل هذه المشكلة نستطيع أن نقوم مرة أخرى بإضافة في زر الإيديت بإضافة كود. هنا هذا الكود عبارة عن for next 4R بتساوي 0 to BRN اللي هو البرانش list count ناقص 1 next R ثم select يساوي false. يبقى أنا قبل أن أقوم بعمل أي شيء سوف أقوم بتفريغ هذه الليستة بحيث أن كل العناصر تكون غير مختارة. قوم بالتجربة 7741 edit، نأخذ رقم آخر وليكن 757 edit، نجد أنه أخفى هذان الاثنان وقام فقط بالتعليم على 757 اللي هو 122، وبالتالي قمنا بحل هذه المشكلة بشكل بسيط. برمجة زر المسح ديليت بحيث يقوم بمسح سجل محدد. ديليت دبل كليك لنرى الكود. ابتداء إذا كان القيمة المدخلة في الريف تساوي لا شيء إذن you should choose a valid reference. نفس القصة كالإيديت، يجب أن يكون هنا قيمة لرقم موجود فعليا. ثم last تساوي شيت 3 range B من أول هنا حتى هنا. last 4y بتساوي 3 to last، يبقى من ابتداء من قيمة 3 من أول الجدول وحتى نهاية الجدول. ماذا سيقوم بعمله؟ for next ماذا سيقوم بعمل هنا؟ إذا كان قيمة reference number تساوي القيمة الموجودة في البي، إذا تحقق من إن الرقم المكتوب الذي أريد أن أزيله أو أمسحه هذا السجل بالفعل موجود. إذا فعلا كان موجود دي تساوي مسج بس ريكورد. هل أنت مصر أو على أنك تمسح هذا الملف؟ للتأكيد خوفا ما يكون قد ضغط على الزر بالخطأ. إذا كانت النتيجة 6 يعني واي يعني يس، يعني اختار زر يس، لأن سيظهر في المسج بوكس زرارين، الزر الأول يس والزر الثاني نو. فإذا ضغط على اليس ستكون قيمة الدي ب6، إذا ضغط على النو ستكون قيمة الدي ب7. إذا اف دي بتساوي 6 then روز واي السطر رقم واي اللي هو موجود فيه اللي هو اختاره وعمل تشيكينج اختبار ليه فوجده
سيلكت يختار الصف كله، ما خلاف ذلك يبقى اف دي بتساوي 6. يعني اذا كان يس، اذا كان نو سيظهر له رساله يو كانسلد ذا ديليشن، انت الغيت الايه؟ المسح او الازاله، وينتهي الكود على هذا الشكل. بالطبع عندنا مشكله اذا قمنا بازاله، مثلا اخترنا 7 7 5 3، انا سوف اخذ هذا كنترول سي واضعه في اي مكان هنا، كنترول في نسخه اخرى يعني، لانني ساقوم بازالته بعد ذلك. اذا قمنا بازاله هذا السطر او هذا الصف سيكون الترتيب 1 2 3 4 5 7 8 9 10، لانه سيقوم بازالته ورفع هذه القيم للاعلى خانه واحده. لكن الترتيب هنا التسلسل لن يكون سليما، لذا سوف اقوم بضبطه. فاخذنا متغير ان او بتساوي 1 و4 1 تي بتساوي من 3 الى لاست ناقص 1، يبقى من اول هنا حتى هنا. شيت 3 رينج اي تي. ليه ناقص 1؟ ليه ناقص 1؟ لان عددهم قل بواحد. لاست لما اخذناها كانت عدد هذه الاسطر يعني 11 بند، بعد ازاله القيمه هنا اصبحوا 10، وبالتالي لابد ان اكتب ناقص 1 حتى النهايه هنا. شيت 3 رينج اي تي اللي هو نفس الرقم الموجود، فاليو تساوي ان او تساوي 1، يبقى 3 يبدا ب3 برقم 1، يبدا شيت 3 رينج اي عمود اي تي اول قيمه ب3 تساوي ان او اللي هي تساوي كام؟ تساوي 1، ثم ان او بتساوي ان او زائد 1، يبقى اصبحت ان او ب2. ياتي للتي اللي بعدها 4 يضع قيمه الان او تبقى ب2، تي اللي بعدها 3 4، وبالتالي سيعيد تاني ترتيب هذه الارقام بحيث تكون منضبطه. لنرى، انا سوف اختار 7 7 5 3 7 7 5 3. نقوم بالتشغيل. ديليت. سيخبرني انت يجب ان تختار او تضع قيمه 7 7 5 3، ولننظر هنا لنرى ماذا سيحدث في الشيت. ديليت. هل انت متاكد انك تريد ازاله هذا الريكورد او هذا السطر؟ يس، بالفعل قام بازالته واعاد ترتيب العدد من جديد. سوف اقوم بوضع هذا مكانه وضبط الحالة كما كانت سابقا. إذا بهذا الكود استطعنا أن نضبط ديليت، زر ديليت، بحيث أن يقوم بمسح أي ريكورد أنا أحتاج أن أقوم بمسحه أو إزالته. ثالثا برمجة زر كانسل، بحيث يقوم بإفراغ جميع الأدوات من محتوياتها ويعود لحالة بداية فتح الشاشة. كانسل، ما أريده في الكانسل أن يقوم فقط بتفريغ هذه الخانات. سيكون الكود سهلا. for each كونت، طبعا نحن عرفنا كونت في الأعلى هنا، وبالتالي أصبح أستطيع أن أتعامل معه في أي مكان. for each كونت أي كنترول أو أداة in me controls if type name إذا كانت text box إذا اجعل القيمة تساوي لا شيء، فارغة. إذا كانت كومبو بوكس اجعلها فارغة. إذا كانت شيك بوكس اجعلها فارغة. إذا أيضا الشيك بوكس هنا فولس، سيلغيها. إذا سيلغي هذه وسيفرغ جميع الكومبو بوكس والتكست بوكس. for I بتساوي 0 to be rn list count ناقص 1 اللي هي الليستة، خلي السلكت تساوي فولس. إذا أيضا سيقوم بإزالة أي تعليم على أي شيء هنا. الإيشو فاليو بتساوي ديت، يعيد بقى كما بدأنا من البداية. كنا عند تشغيل البرنامج أول مرة كنا بنضع تاريخ اليوم في الإيشو ديت، وكنا بنقوم بالتعليم على الأبروفد، كنا بنضع هنا في الفات 5، فقام بوضعهم مرة أخرى. لننفذ ونرى.
مثلا 7 5 0 وإيديت. قمنا بإحضار البيانات. لو ضغطت على كنسل سيقوم بتفريغ البيانات ووضع تاريخ اليوم ووضع 5 ووضع تعليم على أو اختيار أبروفد. يبقى بهذا أيضا نكون قد قمنا ببرمجة مفتاح الكنسل. سوف أقوم الآن بعمل تغيير بسيط. هذا الملف EX33 حلقة 33 _02 وليس 1. ما كنا نقوم بالعمل به هو 1، أما أنا فقد فتحت ملف جديد 02. الفارق في هذا الملف هو الآتي: عندما أقوم بتشغيل الشاشة أجد أنني استبدلت التكست بوكس هنا بكومبو بوكس، وعندما أضغط على الكومبو بوكس أجد أن جميع القيم قد تم عرضها هنا. وإذا اخترت أي قيمة بمجرد اختيارها يتم إظهار بياناتها هنا. ولغيت زر الإيديت، الملف سيكون موجود من المرفقات. ما قمت به هو أنني استبدلت زر إيديت هنا بنقل الكود الموجود في إيديت ووضعته على حدث التشينج في زر الكومبو بوكس. سوف أقوم بشرح الكود لنرى. ابتداء أنا مسحت التكست بوكس واستبدلته بكومبو بوكس، والكومبو بوكس بنفس المسمى REF، ووضعت نفس الكود الموجود في التكست بوكس أصبح في الكومبو بوكس. ما قمت بإضافته أنني جئت هنا في الإنيشيت، الانيشلايزنج وكتبت هذه الثلاثة أسطر: 40 بتساوي 3 إلى شيت 3 رينج A2 إلى النهاية هنا. ref add item أي ضف أو أضف في هذا الكومبو بوكس جميع هذه القيم. وبالتالي عندما أقوم بتشغيل الشاشة لست محتاج لأكتب القيمة، بمجرد ما أضغط على الزر سيظهر لي القيمة. الأمر الآخر أنني قمت بعمل كود هنا على التشينج، ليس بالفور ابديت تشينج. عندما يحدث أي حدث تشينج كل ما كتبته من كود في الإيديت وضعته تحت حدث التشينج. يعني إذا حدث أي تغيير في الخلية هنا وكتب الشخص قيمة معينة، اختبر هذه القيمة، إذا كانت أحد هذه القيم اظهر بياناتها مباشرة. ولذلك أصبح بهذا الشكل أفضل وأسهل من الطريقة في المرة السابقة. إذا اخترت أي قيمة تلقائيا سيظهر بياناتها. اخترت قيمة أخرى نفس القصة، اخترت قيمة أخرى نفس القصة. طبعا نفس المشكلة موجودة هنا، أنه يضيف على ما سبق، وقلنا كيف قمنا بحلها. ولكنني أردت أن أغير طريقة التعامل بإظهار أو عمل كومبو بوكس مكان التكست بوكس لأوريك كيف تكون بهذه الصورة أسهل وأفضل. طبعا لكي تعالج هذه المشكلة كما عالجناها في الحلقة السابقة يمكنك علاجها. ثم أستطيع الآن أن ألغي زر الإيديت وأستخدم زر سيف، وأستخدم هذا الزر في حفظ هذه البيانات بعد التعديل. في حالة الإكسرسايز 3301 أنا محتاج أن أنا أضع زر آخر إضافي هنا للسيف، بحيث بعد الإيديت وبعد التعديل أضغط على سيف يقوم بتعديل أو حفظ هذه البيانات مكان أو استبدال البيانات الموجودة بالبيانات الجديدة. هذه مجرد فكرة إضافية أو طريقة أخرى لأبين لك كيفية المرونة في استخدام الأدوات. يمكنك استخدام هذه الطريقة أو استخدام هذه الطريقة أو الجمع بينهما كيفما شئت. بهذا نكون قد وصلنا إلى نهاية حلقة اليوم إن شاء الله. إن شاء الله في الحلقة القادمة بإذن الله سنضيف زر سيف ونبرمج زر إكزيت أيضا. نراكم الحلقة القادمة على بركة الله.